افرحوا في الرب كل حين وأقول أيضا افرحوا. يعني ايه تفرح في الرب؟ تفرح في الرب يعني تفرح بوجود الله معاك، تفرح بإحسانات الله إليك اللي قالها المزمور: باركي يا نفس الرب وكل ما في باطن ليبارك اسمه القدوس. باركي يا نفس الرب ولا تنسي كل حسناتي. تفرح لأن ربنا أعطاك هذا الإيمان اللي انت فيه. وافرح ان ربنا اداك القوة انك تخرج من بيتك وتيجي الكنيسة وتحضر الاجتماعات الروحية وتحضر الصلوات والقداسات. افرح بالرب في كل مرة تتناول فيها، لان احنا بنقول هذا هو اليوم الذي صنعه الرب فلنفرح ولنبتهج فيه. افرح عندما يقودك الله الى التوبة، وافرح بتوبة الاخرين، وافرح بنجاح غيرك، لان الكتاب بيقول فرحا مع الفرحين وبكاء مع الباكين. افرح بانتشار الملكوت وبعمل الخدمة ونجاح الخدمة في كل موضع، لأن في ناس لا ينظرون إلا إلى النقط السوداء التي إن لم يجدوها يخترعوها، لكن ما بينظرش نظرة بيضاء أبدا. افرح بكل عمل طيب بيحصل في الكنيسة. افرح بأن الكنيسة وصلت للقارات الست. افرح بالرب لأسباب روحية. افرح باستجابة صلواتك، يا ما صليت صلوات وربنا استجابها. افرح بالصحة اللي انت فيها ومجد الرب عليه. من ثمار الروح القدس في الإنسان أن يمنح الإنسان الفرح، فرح من الله نفسه يختلف تماما عن فرح العالم. فرح العالم هو اللهو والصخب والضجيج والغنى والرقص والهيصة دي كلها، لكن الفرح الروحي غير كده. ولذلك انا بستغرب لما يكونوا واحد عمل فرح للزواج بنته ويخلي الفرح بطريقة عالمية ما تتفقش مع الروحانية. افرح بطريقة روحية غير عالمية. بل في درجة أكبر من الفرح، وهي إنك تفرح بالضيقات. بولس الرسول بيقول لذلك أسر بالضيقات، ويعقوب الرسول بيقول احسبوه كل فرح يا إخوتي حينما تقعون في تجارب متنوعة. ليه؟ لأن الضيقات الكثيرة اللي تصيبك من أجل الرب دليل على إنك أنت ماشي في سكة ربنا. في ناس كثير يقولوا ليه المتاعب بتيجي في الصيام الكبير؟ لا، هي ممكن تيجي في أي وقت، لكن بالذات في الصيام، لأن الناس على درجة من الصلاة والنسك والزهد وماشيين مع ربنا، فالشيطان مش عاجبه الحال، يقول أعكنن عليهم شوية.
انت لو تكون ماشي في حياة الفرح الذي من الروح لا تقبل ان الشيطان يعكننك مهما حصل.